السلام عليكم، مرحبا. أنا جيت اليوم عشان أجاوبك على هذا السؤال: مين هو الرد السريع ومتى تأسس ومين داعمه بقوة؟ راح تسأل حالك ليش مين يعني بده يكون داعمه؟ شخص قاعد بوثق جرائم وصوت وصورة ومش خايف من أي حدا، ففي شخص كبير داعمه. وهل فعلا الامارات متهمه بانها قاعده تسرق ثروات السودان؟ وليش في تعتيم اعلامي غير طبيعي على قصه السودان بالذات؟ وليش ما شفنا المشاهير قاعده تحكي على السودان زي ما حكت عن غزه؟ فمرحبا، انا داود كرامه. اذا انت قاعد بتشوفني لاول مره فاشترك، لانه مش ضايلنا اشي على 1500 اخ واخت وقاعدين بننمي القناه واحد واحد، فاشترك وانضم لعائلتنا وبسم الله نبدا. عشان نعرف نحكي عن موضوع السودان بشكل دقيق واكبر رح نرجع لعام 2003. فبدايه القصه رح نروح على غرب السودان، تحديدا على منطقه دارفور. بيوم عادي بتصير في مظاهرات وبصير مطالب للشعب اللي هي مطالب عاديه اللي كنا بنعرفها: بنيه تحتيه، تعليم، صحه، اللي هو الاشي الطبيعي بحياة أي بني آدم. ولكن الإشي الطبيعي اللي أنت قاعد بتشوفه بحياتك كان حلم لمواطن سوداني بعام 2003. أول المظاهرة حرفيا كانت مظاهرة سلمية جدا، وبس قاعدين بيطالبوا بحقوقهم لا أكثر ولا أقل. ولكن رئيس الدولة بهذاك الوقت اللي هو البشيري ما عجبه الكلام، وكيف ناس قاعدة بتطلع مظاهرة وأنا موجود، فقرر إنه بده ينهي هاي المظاهرة من أساسها. ولكن هذا الشخص ذكي جدا، لانه بكل بساطه ما راح جاب الجيش وخلاهم يقتلوا المواطنين، لا، فالبشيري فكر بخطه جهنميه حرفيا. بكل بساطه راح على منطقه دارفور وجمع كل اصحاب الاسبقيات، كل الناس مرضين نفسيا، تجار المخدرات، المهربين، كل هذول الاشخاص جمعهم تحت ميليشيا واحده. ميليشيا، هو أسس ميليشيا. بكل بساطة ما كان عاجبه اللي قاعد بصير بالسودان ضده بهذاك الوقت، فقام وأسس هاي الميليشيا عشان تقتل المتظاهرين، وسماهم بهذاك الوقت الجنجويل. وهذول الجنجويل يا عزيزي المشاهد أبدعوا بالشعب السوداني حرفيا، قتل، اغتصاب، سرقة، كل اشي بتخيله عقلك كان موجود بهذاك الوقت. ورئيس الجنجويل هو حميدتي محمد حمدان. هذا إنسان جدا ذكي، لأنه عرف كيف يستثمر بالجيش تاعه، لأنه بكل بساطة أي دولار كانت تطلع الميليشيا كان يرجع ويحطه بالميليشيا، كان برصاص أو بذخيرة أو بأي اشي. كان حرفيا عرف كيف يستثمر بالجيش بشكل صحيح، لدرجة إنه ب 2015 كانت تقارن قوة الميليشيا بقوة الجيش السوداني. هو صح إنه هاي الميليشيا ما عندها أسلحة ثقيلة مثل الطيارات والدبابات، ولكن كان معها أسلحة خفيفة، وهاي الأسلحة كانت بتخليها تعمل حرب شوارع. حرفيا حميدتي عمل دولة جوا الدولة. وب 2015 الميليشيا بتوصل لعز قوتها، فبقرر البشيري إنه بدل ما يحاربه لا ياخده تحت جناحه، وفعلا بخلي حميدتي نائب رئيس الجيش، وبضم الجنجويل للجيش السوداني، وبصير اسمها قوات الرد السريع. وهذا الاشي اعطى حميدتي قوة غير عادية. حرفيا البشيري عمل اكبر غلط بحياته، لانه بكل بساطة اعطى حميدتي منصب ما كان المفروض ياخده، وبسبب هذا المنصب حاليا السودان بتعيش بأسوأ ايامها. حرفيا كانت نقطة تحول غير طبيعية، لانه حميدتي قادر يحط ايده بايد اي دولة عربية او حتى اوروبية. فمثال على اتفاق بين حميدتي وايطاليا، عشان تكون عارف طريقة التهريب لايطاليا، فبكل بساطة اول شيء بتروح على سوريا، السودان، لبنان، ايطاليا، وزي ما حكيت لك الخط الفاصل هي السودان. فحميدتي بحط ايده بايد ايطاليا من تحت الطاولة وبحكي لهم انا راح اقطع لكم هذا الحد، هذا الباب اللي انتم بدكمش اياه، باب الهجرة الغير شرعية، انا قادر اسكر لكم اياه، ولكن المقابل بدكم تدعموني بكل قوتكم، فبدي سلاح وبدي مصاري. وفعلا يا عزيزي هذا اللي صار. ايطاليا دعمت حميدتي وجماعته، وفعلا حميدتي بيقدر يخفف نسبة الهجرة الغير شرعية بنسبة 50%. انت شايف من وين هاي الميليشيا بلشت وين وصلت؟ بلشت بمجموعة متعاطيين ومهربين، ووصلت لانها تحط ايدها بايد دول اوروبية. وهيك انا بكون حكيت لك قصة الجنجويل او الرد السريع. هسه نيجي للموضوعين الثانيات والاهم. اول اشي شو قصة التعتيم الاعلامي الغير طبيعي اللي قاعد بصير على السودان؟ ثاني اشي هل فعلا الامارات قاعدة تسرق خيرات ارض السودان؟ وشو في تحت ارض السودان لهالدرجة مجنن للامارات؟ فانا هسه بدي احكي لك كيف قدر يوصل حميدتي للخليج. إذا بتذكر زمان فصار حرب بين الخليج واليمن، وبهاي الحرب الخليج ما كانت قادرة عليها، فقامت السودان وبعثت قوات الرد السريع. حرفيا بدعوا بأهل اليمن، الله يا رب يرحم شهدائهم، لكن قتل، تعذيب، كل اشي بتتخيله قتلوهم، ما كانوا لا يرحموا لا طفل لا عجوز ولا اي اشي. هون الجنجويل او قوات الرد السريع بتثبت وجودها لاوروبا وللخليج. اما من الداخل من السودان فالحكومة هي السقف تاعك، هي حميتك، او حميتك مجرد اسم، لانه انت القوة الحقيقية. طيب
ليش حاليا قاعد بصير تعتيم اعلامي غير طبيعي على موضوع السودان؟ بكل بساطة راح احكي لك، لانه 80% من الاشخاص اللي على السوشيال ميديا او المشاهير فهم بدبي. بكل بساطة الامارات بتجيب اي شخص اي بيعمل محتوى هبل تافه اي اشي بجيبوه وبعطوه راتب $5000، والمقابل انك تيجي وتصور الاماكن اللي بدبي. تقدر تحكي هم اشتروهم، ولكن بدنا نرجع شوي لعام 2019 لما وقع البشيري. لما بوقع البشيري يا عزيزي المشاهد، حمدتي بيكون نائب رئيس الجيش، اما الشخص الثاني اللي قاعد بنافسه فهو برهان، نعم رئيس السودان حاليا. فحمدتي بيوصل رسالة لبرهان وبيقول له احنا القوة الحقيقية، انت مجرد صورة لا اكثر. وفعلا من وقتها ببلش الصراع بين الطرفين يلي بتكون ذروته مزامنة مع حرب اهل غزة ب 2023. وهون يا رب انك بلشت تجمع المواضيع وتربط الخيوط ببعضها. نعم القوة اللي عملتها السودان علشان تحميها من المتمردين هم صاروا المتمردين على الدولة، فبدل ما يحموها صار الخطر منهم. التعتيم الاعلامي بكل بساطة هو اني اشوف شغلة وما اقدر اساسا اني اشاركها، فليش؟ بس عشان بدي اشوف شو قاعد بصير بالسودان ادخل على اكثر من 30 مصدر وبالاخر ما يعطيني حتى المعلومة الصحيحة. فالفيديو اللي انت قاعد حاليا بتشوفه بعد عناء طويل. اقسم بالله تقريبا قعدت اسبوعين وانا بس قاعد بدور مين هدول الاشخاص ومين ابو اللولو ومين هدول، شو اللي اساسا قاعد بصير ومتى بلشوا هدول الرد السريع. فليش انا ادخل على 30 او 40 مجلة و1000 شغلة بس عشان اعرف خبر؟ المفروض عكس هيك، المفروض يكونوا هم القضية رقم 1 حاليا، فهم لا يقلوا أهمية أبدا عن أهلنا في غزة. ففلسطين قضية مسلمين والعرب وهذول إخواننا. لا تكون جزء من التعتيم الإعلامي وانشر واحكي عن اللي قاعد بصير داخل السودان. أما الأطفال فبيموتوا من الرعب وليس بالرصاص. وزي ما أجب بالك فالإمارات هي ورا كل إشي قاعد بصير حاليا بالسودان، لأنه قاعدين بدعموا عينك يا تاجر قدام كل العالم، دعم قوة وسلاح. ولا تنسى إنه أرض السودان مليانة بالذهب، وهذا الإشي اللي خلى أساسا الإمارات تدعم قوات الرد السريع. فالسودان اللي امبارح كانت سلة غذاء العالم اليوم جاعت. فلا تكون جزء من التعتيم الإعلامي، انشر أي فيديو بتشوفه عن السودان لأن الموضوع أبدا مش سهل. وبس أنا داود كرامة، إذا بتشوفني لأول مرة فاشترك، إذا وصلت لهون فأكيد عجبك المحتوى لا تنسى إنك تشترك، لايك، شير، أي الأشياء الحلوة زي. في أمان الله.